وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير وانتم تتشوفوا الفيديو ديالي اليوم. خلال الفيديو اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بزاف ديال اش تشاركي معنا كوثر، بزاف ديال المواضيع اللي بغيت انا نشكركم فيهم. بالنسبة للناس اللي خارج المغرب، شكرا بزاف على الثقة ديالكم فينا انكم تترسلوا لينا، انا تنتكلف لكم بالتويبات ديالكم وتنتقدى لكم السلعة ديالكم. شكرا بزاف للناس اللي داخل المغرب، اللي في المدن اخرى وتيصيفطوا لينا وتيثيقوا فينا. هذا يعني شي حاجة زوينة بالنسبة لي انا، احساس زوين. سبحان الله العظيم، ما عمر كنت تنفكر او لا تطيح لي في بالي اني غادي نوصل لهذا المستوى، اني نبقى نتعامل مع الناس خارج المغرب وفي مدن اخرين بعاد، والناس ما تنعرفهمش حتى في وجههم وتيثيقوا فينا، تيصيفطوا لينا الفلوس قبل كاع ما نبداو الخدمه، تيصيفطوا الفلوس كاملين، تيقولوا لي بداي كوثر. والحمد لله والشكر لله، فضل من الله سبحانه وتعالى. ما عمرني زعما تحطيت في شي موقف انه شي حد دا ليا شي حاجة ولا، اللهم لك الحمد. مهم، بالنسبة les commandes ديالكم، بالنسبة للناس اللي تيبغيو يحطوا عندنا، راه حنا تنستقبلوا ال commandes ديالكم، سواء صيفطتوا فلوس حنا نتقداو لكم الثوب او لا نتوما صيفطتوا الثوب. بحال انا واحد السيدة cliente ديالي راه من زمان، ماشي زعما عاد، من زمان قبل كاع ما ندير القناه، انا وهي cliente ديالي، كانت تجي تتخيط عندي. هي عايشه في فرنسا، تتخيط عندي وتتجيب التويبات ديالها، تدخل التويبات من تما. صراحة تجيب تويبات فنين، تويبات فنين تجيبهم من تما، تنخيطوهم ليها. وملي تيعجبها شي توب هنا تتقول لي: كوثر، ها انت ممكن تاخذي لي انت التوب؟ اولا كانت تجي عندي تلقى التوب عندي تتاخذو. دابا صيفطات التويب ديالها، انا قلت غادي نشارك معكم الثوب. هاد الثوب هذا هي شراتو، انا مازال كاع ما حليتوش، شراتو من الدار البيضاء، من شي محل تيبيع تا هو تويبات، داير chaîne تيبيع تويبات. شافتو عنده، خداتو من عنده وقالت لي باللي غادي يصيفطوا ليا. ها انتم كيف تتشوفوا، دايرين هنا 0 درهم، يعني هي خلصت ليه كلشي، التوصيل. المهم هو تكلف بكلشي ولا ما عرف. غادي نحل معكم هاد التويب هذا. انا علاش بغيت ندير هاد la vidéo اليوم؟ باش تعرفوا انه ممكن تصيفطوا التويبات ديالكم، واخا تشريهم من بلايصه اخرى وتصيفطوهم هكا تيوصلوني، اولا انا نتكلف لكم بهم وناخذهم لكم، تنبقاو غادي معكم étape étape. الناس اللي تيشوفوا هاد la vidéo ديالي خارج المغرب اولا في مدن بعاد عليا، راهم تيعرفوا كيفاش حنا تنمشيو، يعني تنصوروا لكم تتشوفوا، وديك الساعات تيبدا الولد تيقطع باش انني ناخذ لكم التويبات ديالكم. الا كان في ال rouleau، الا كان هكا les copeaux، راه ضروري حتى تتعزلوا وتديروا واحد العلامه، تتجلسوا على خاطركم وتعزلوا وديروا علامه، عاد انا النهار الاخر عاد باش نمشي تنجيب لكم التويبات ديالكم. مهم، غادي نحلو الثوب، غادي تشوفوه معايا هكا باش تزيدوا تتعرفوا على المحل ديالي اكثر واكثر، اشنو تيخدم، اشنو تنديروا، اللبيسات اللي تتشوفوا تما. دابا نعاود نشارككم معكم، وجدوا لي شي لبيسات زوينين. بالنسبة للبيسات ديال العريسات، اللبيسات ديال العريسات راه ما تنعلقهمش هنا، يعني ما تيشوفهم حتى شي واحد، تيبقاو عندنا في الفوق. وبالنسبة للباس ديال الحويجات ديال الناس د الجملة اللي تيحطوا عندنا، الناس د الجملة سواء خارج المغرب او لا داخل المغرب، والناس اللي تيخدموا دابا بال site web، تيلوحوا يبيعوا هكا في ال site web، حتى هما ما تنبينوش الخدمة ديالهم نهائيا، ما تنبينوهاش. يعني كيف ما انت شفتي القناة ديالي، ممكن حتى اللي غيشري من عندهم غيشوف القناة ديالي، يعني هكا باش تنتفاداو هاد، نقدروا نسميوه احراج، تنتفاداو هاد الاحراج. المهم ما تنبينش اللباس ديال الحويجات ديال الجملة والحويجات اللي تيتباعوا في ال site web، هذوك ما تنبينوهمش. ما تبقى ديال ال client اللي تتحط pièce جوج اولا، راه انا تنشاركهم معكم وتتشوفوهم، حيت بزاف تيقولوا لي: كوثر، تنجيو المحل تلقاو عندك حويجات زوينين وفي les vidéos ما تتبينيهمش لينا. هذوك اللبسات ديال موالين الجملة يعني ما تنبغيوش نبينوهم. هذا ما كان. غادي نحلو الثوب تشوفوه معايا. هاد الشال هذا برزتني هاد الشال بصراحة ديال الكريب، ما تيبغيش يتشد. بسم الله على بركة الله، غادي نحل معاكم هاد ال colis هادي، نشوفوا التويب اللي فيها كيفاش داير. نتمنى ان شاء الله يكون زوين ويعجب مولاتو. حتى هي راها شاريه هي هكا في التليفون. احسن حاجة ان الانسان ملي تيشري شي حاجة وتتوصلو تيلقاها زوينه. انا شحال من مرة شريت شحال من حاجة وملي تتوصلني ما تلقاش داكشي اللي شفت في هكا في ال site هو اللي يوصلني، تلقى واحد التغيير كبير. سبحان الله العظيم. نتمنى دابا هذه شراتو من عند السيد يعني تيبيع تويبات، اكيد اكيد ان شاء الله غادي يكون تويب زوين. ومع تيسير الله كل شيء، سبحان الله العظيم، مع تيسير الله كاين الحاجة اللي تتيسر وتتعجبنا، وكاينه شي حاجة اللي ما تتيسرش. تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، تويب غزال، الثليجه ديال المبره ما شاء الله، اللوين فيه تيحمق. عرفتي راه انا دابا تندير montage la vidéo، راه ما عاطيش التليفون ديالي حقه، عرفتو مباشرة تيبان غزال ما شاء الله، زوين صراحه، تويب زوين بصحة مولاتو، تلبسو بالصحة والراحة وطولان العمر يا ربي. تويب غزال واللوين رائع صراحه، اللوين رائع زوين. عرفتوا البنات، تبارك الله ما شاء الله، الثوب غزال كيف شفتوا، كيف شاركت معاكم، تويب زوين فن فن، ان شاء الله غادي يطلع لمولاتو زوين وغادي يجيها رائع، مضوبل بهذا هذا التحتاني ديالو. مهم القفطان والدفينه يجي زوين تبارك الله ما شاء الله، اللوين غزال. المهم انايا ملي الثوب تيمشي تيعجبني تنبدع فيه شنو غادي نخرج منه ان شاء الله. هذا اكيد غندير ليه la vidéo، غادي نشاركو معاكم كيفاش طلع وكيفاش جا هكا، باش نتوما غادي تعرفوا اكثر واكثر الثوب ملي تيدخل عندنا كيفاش يخرج من عندنا. الحمد لله والشكر لله. يعني الخدمة ديالنا راكم تتعرفوها كاملين بلا ما نحتاج نشرحها لكم، راكم تتعرفوها. ما تديوش على الصوت ديال الماكل، ما قدرتش نقول للمعلمين يحبسوا باش غادي نصور، حيت ملي وصل la commande قلت ضروري نشاركوا معكم وتشوفوه وهكا باش تعرفونا كيفاش نقبطوا الخدمة وكيفاش. قولوا لي كوثر بدلي الشال، بدلي الشال، بلاتي صافي دابا قادينه. المهم كيف تنقول لكم دائما، مرحبا بالخدمة اللي تجيبوا لي، مرحبا بكم والف مرحبا. بغيتو نتكلف لكم بالثوب راه تنتكلفوا به، بغيتو تجيبوا التويب من عندكم مرحبا بكم، بغيتو تصيفطوه لينا بحال اللي صيفطات في هذه السيدة الف والف مرحبا. تيبقى على الخدمة انها ملي توصلكم تعجبكم، تكونوا عاجباكم، تكونوا فرحانين بها، هذا الشرف لينا. هكا باش واحد تيبقى تيبين الخدمة ديالنا لواحد، وهكا باش المحل ديالنا تيزيد تيكبر وتيتعرف اكثر واكثر. مهم اهم حاجة عندي انها الخدمة ملي توصلكم تعجبكم. هاد السيدة اللي جابت هاد التويب هذا اللي صيفطاتو لينا، شوف علم الله فوقاش غادي تدخل لهنايا المغرب او لا، حنا ملي غادي نكملوه غادي نصيفطوه ليها. مهم هي معارفه الخدمة ديالي كيفاش دايره، يعني ما تتقولش ليا كوثر لك شنو ديري ولا شنو ما ديري، بالعكس تحط التويبات ديالها وتتكون عارفه كيفاش غتديهم، يعني ولفات الخدمة معنا. شكرا بزاف للناس اللي خارج المغرب، شكرا للثقة ديالكم، شكرا les likes ديالكم اللي تتخليو ليا، شكرا للتعامل ديالكم معايا. وهذا ما كان بالنسبة la vidéo ديال اليوم، نتمنى انها يعجبكم. كانت خلال التوضيحات على الثوب والخدمة كيفاش نقبطوها. دمتم في رعاية الله.